تنظف البرج. اقول يا العراق ممكن تكون ليبيا اللي ماخذت البيبسي حقك. وفي الامارة ليبيا قالت دمعك ما جاب يا عيني، دمعك ما جاب. دمعك ما جاب يا عيني. لحظة لحظة لحظة، ليش ما نسوي محكمة رمضانية؟ محكمة رمضانية؟ محكمة. شهرا كريما بالعام قد جاءنا، بالرحمة والمغفرة قد زارنا. جمعناكم اليوم حتى نعرف منو اللي شرب البيبسي. يا اخوي ذليت امنا يا اخوي، هو بيبسي، اشتري لك سبرايت. اليمن مثل ما انت تحبين القات اللي هو اصلا سبب دمار بلدك، نحن بالعراق نحب البيبسي، فرجاء لا حد يتدخل. هم شيبون منك؟ من هم؟ البيبسي، احنا البيبسي، انت اللي طلبت. شيبون منك البيبسي؟ وانت داري انه مكتوب على الورقة حق البيبسي انه صنع في السعودية؟ ان ان آه.